سلام الحباب، ان شاء الله تكونوا كامل بخير. اليوم جيتكم بفيديو جديد، فيديو مشترياتي بعد الحجر الصحي. راكم على بالكم مع الحجر الصحي ما خرجنا ما شرينا ولا حتى حاجه. اليوم جيتكم بهذا الفيديو الصغير، يعني راح نقدم لكم كامل واش شريت. وصدقوني يعني هاد المشتريات اللي شريتهم ما شريتهمش على دفعه واحده، يعني شريتهم كل خطره وين نخرج نشري كامل وش راني خاصيني. وحبيت نشارككم في هذا الفيديو كامل مشترياتي البسيطة واللي شفيت عليهم في الأسعار، يعني حنقولهم في الفيديو. وكاين حوايج اللي شريتهم نسيتهم. نقدم لكم إن شاء الله هذا الفيديو فرجة ممتعة. سلام الحباب، ان شاء الله تكونوا كامل بخير، ان شاء الله تكونوا كامل مهنيين. اليوم جيتكم بفيديو جديد اللي هو يعني بعد شويه على الطبخ. جبت لكم اليوم مشترياتي بعد الحجر الصحي. نبداو على بركه الله. هنا عندي اللي فريمون راح تساعدكم تخبوا لي موسكوتشو لي غاتو. يعني احنا توجور كي نحطوا لي غاتو لي موسكوتشو هادو توجور لازم نغطيوهم الحشرات. هذه البورت غاتو راح تساعدكم. كذلك تحبوا تخدموا لي موسكوتشو وعندكم خرجه تروحوا للبحر، راح تساعدكم بزاف بزاف. هذه كاين والله. شوفوا المشتريات، كاين اللي شفيت على الاسعار وكاين لا كيما هذه 25,000. شوفوا هذه وين تحطوا الموسكوتشو، وهذا الغطاء تاعها وفيها منا تسكروها بزاف بزاف هايله هذه، وراح تفيدكم بزاف. ثاني شيء ليمول. شريت هذا المول تاع لي كيك، انا استعملت فيه الكيكه تاع كيك تاع التفاح. راح ان شاء الله في فيديو قادم، فيديو يعني جديد اخر، راح نقدم لكم الوصفه تاع الكيك تاع التفاح. كذلك واش شريت هذا المول اللي انا يعني نحب بزاف لا باتيسري. حبيت نشري هذا المولي كيك باش نعمل به لي لاير كيك. هذا المول على ما اظن 15 سنتيمتر القطر تاعو، وراه فيه التحت يعني يجي تقدر يعني مفتوح، تقدر تهزوها مباشره. ان شاء الله في فيديوهات اخرى راح نعملوا مع بعض لي لاير كيك بوصفه المولي كيك. وهنايا عندنا هذا البلاطو كذلك باش نعملوا به الكيكات، نعملوا به. انا كان عندي نفس المول لكن كبير، قلت نبدا يعني بهذا شريته 24. ان شاء الله في وصفات اخرى راح نعملوها. يعني اللي تحب تعمل وصفات بكميه قليله، ماشي يعني كميه كبيره، تقدر تستعملوا. هادو بالنسبه للمول. كذلك هنا اللي راح نوريها لكم بزاف راح تفيدكم. هاد لاشواغ انا يعني اشتريتها واستعملتها، صدقوني راح تساعد. هذه كما قلت لكم يعني لاشواغ هذه بزاف هايله. شوفوا هي وشنو كي تحطوا الخضره، البصل ولا طوماطيش ولا فلفل، لازم تقطعوها شويه صغيره، خاطر لو كان تحطوها كبيره راح تكسر لكم. هنايا هاي حطوها عادي، حطوا لابياس هذه وفيها هنا وين تتغلق. دوك شوفوا معايا، شوفوا وين تتغلق هنايا تغلقوها. وهنايا فيها كي واحد هذه اللي تحكموها وفيها خيط هكذا قطع لكم الخضره. ان شاء الله في وصفات اخرى وفي فيديوهات اخرى راح نوريكم طريقه تاعها، لكن كما قلت لكم الخضره لازم تقطعوها صغيره. بالنسبه للسعر تاعها انا شريتها 70,000. هنايا اللي قلت يعني نوريها لكم شريتهم. هادو لي بوشادوي، هادو تاع نيلون راح تساعدكم بزاف. هي هذه ساشي على ما اظن فيها 50، الله اعلم يعني شحال فيها. شريتها 25,000.
راح تساعدكم بزاف بزاف في لاباتيسري. وشنو تبدلوا لها برك هادو لي بياس عادي وتستعملوهم. انا شريت هادو لي بياس وعندي من قبل، ان شاء الله في دي غوسيت راح نستعملهم. وشريت كذلك لاكوبات هذه صدقوني هايله. راح تساعدكم سواء في العجين تقطعوا بها العجين، سواء تساعدكم كذلك انكم تليسيو لي طاخ تاعكم. بزاف هايله. هذه شريتها بالانوكس. كذلك شريت هذه اللي تهز لا كريم، هذه لا كويير تاع لا كريم، يعني كانت يعني مخصوصه لي معديش. كذلك هذه اللي اون سباتول صغيره تاع نديرو نهزو بها لي طارت و بيان قلب اللوز ولا. وهذه سليله كيما تاع لا فريتوز نحطو فيها نزينو فيها ونحطو فيها لي فريت. يعني مشتريات بسيطه معكم على بالكم، يعني قعدنا في الحجر الصحي مده طويله ما شريناش يعني شحال من حاجه. هذه كذلك اللي عنده الاطفال الصغار، هادو دي مول بور اسكيمو كما تشوفوا فيهم لي مول بور اسكيمو. كاين 4 هنا 4 كما راكم تشوفوهم. دوك نفتحوهم مع بعض. راح نفتحهم معكم. ديروا لا كريم وتخلوهم في المجمد. ها كما راكم تشوفوا هادو تحطوا هنايا لا كريم، ولا تحبوا تلاسيو لي جو زعما هكا حطوهم. لكن هذه سبيسيال اسكيمو راح يفرحوا بها بزاف دراري. شريت كذلك هادو كذلك اللي نحتاجوهم بزاف كما تشوفوا. هادو اللي نحطوا فيهم بريزونطيو فيهم الخميره، نحطوا فيهم لي زيبيس، ولا كي نجيو نخدموا نحطوا خميره بيض كيما حبيتو. هادو دي زاسيات شويه صغار. هادو هنايا شريت كسرونه. كم على بالكم بلي الدار دائما نحب ديما الكسارن نزيد نشلي. هادو لا مارك هادو بزاف ملاح. وهذه شريت ريسيبيون. انا عندي ريسيبيون كبير بصح حبيت يعني واحد شويه يكون صغير، يعني بكميات صغيره. نحب نعمل مسكوتشو صغيره، نحب يعني نعمل اي وصفه تكون بكميه قليله. هذا راح يساعدني بزاف بزاف. وشريت كذلك شريت هذه تحبوا تحطوا فيها لي غاتو، تحبوا تحطوا فيها باغ اكزومبل لي كوكيز، تحبوا كذلك يعني الافكار يعني جو سي با كيما حبيتو. لكن انا حنعتمد بها نحط فيها لي كوكيز ولا لي غاتو سيك، عليها شريتها انا. كذلك شريت هادو صنادق صغار، يعني راهم بزاف يعني مدارين ضجه كبيره. تقدري تحطي فيهم لي بانغريي، تقدري تحطي فيهم شويه مكسرات، تقدري تحطي فيهم لي فريز لي دات كيما حبيتي. وكذلك عندي شريت هذا الكبير، تحبي تحطي كذلك خضره فيه كيما حبيتي. وشريت كذلك هادو حبيتي تحطي فيهم مايونيز، يعني نعطيكم كافكار. حبيتي تحطي فيهم مايونيز، حبيتي تحطي فيهم هريسه، لا فينيغريت. كذلك كفكره تحطي فيهم شربات اللي تحب تسقي لي طارت، يعني باش اللي تحب دير لي بانسو دير عادي، واللي تحب تحطها هنايا الشربات وتسقي بها لي مولي كيك ولا لي كيك عادي. ولا عندكم هذه لا بوتاي صغيره، هذه القرعه هذه تحطوا فيها شربات ولا تحطوها يعني سبيسيال تاع كوزينه. ولا الماط كيما من داك كاين وصفات كيما وصفات البريوش ووصفات الخبز نحتاجوا ان نحطوا الماء في العجينه اثناء التشكيل، يعني خلوهم هادو سبيسيال الكوزينه. زدت كذلك هذا عجبني اسيات بوغ باش نبريزونطي فيها الماكله. لا هادو شريتها 15000 كما راكم تشوفوا بزاف شابه. وشريت هذا الكاس لقيته سوليد بزاف وعجبني. عفوا هاهو
شوفوا بزاف هايل. تحبوا تحطوا فيه الكابوتشينو، تحبوا كيما حبيتوا ان شاء الله. راح نفكر وصفات يعني مع الشتاء راهو جاي باذن الله، راح نفكر وصفات ونحطها لكم. وهنايا كذلك شريت هادو كيما تشوفوا فيهم لا لي بايب هادو. تحطوهم زعما حبيتو تشربوا عصير. كذلك تحتاجوهم كذلك في لاير كيك. انا سبقت عملت لكم لاير كيك هادو، حكمت بيهم حطيتهم يعني بين لي زيتاج باش تحكم اللاير كيك. سبقت حطيتها لكم في وصفه لاير كيك، حطيت لكم الاستعمال هادو تاع لي بايب هادو. وكذلك المقص هذا دايرته سبيسيال الكوزينه. كاين مقص حطاتو باش نقطعوا به الالومنيوم او بيان البابي فيلم اليمونتير، وهذا نو هذا حطاتو سبيسيال الماكله نحطوا فيه يعني في العجائن اللي بغياش ولا نحبوا يقعد نظيف. فوالا. وهذه لا سباتول، انا عندي سباتول كبيره مي حبيت وحده تكون شويه صغيره راح تساعدني بزاف. وهنايا هذه كيما هادو تقدروا ديروا فيهم بريزونطيو فيهم لا مايونيز، بريزونطيو فيهم الكاتشاب، دي صوص كيما اللي سبقت عملتها لكم لا صوص تاع التاكوس هذه هي. وهنا في الاخير جيت باش نوريكم هاد لو سيرسو بزاف هايل تصدقوني، يعني راح تشرو وما تندموش. كاين دي سيرسو تلقاوهم هكا سامبل، هذا عفوا هذا تقدري تتحكمي فيه. دوك نوريكم فيه تقدري تزيدي له ان شاء الله. راكم تشوفوا فيا تشوفوا فيه مليح. شوفوا تزيدوا له يعني كيما حبيتوا هكذا، وتقدروا تزيدوا له بالعرض. شوفوا يعني نتوما تتحكموا في الكميه اللي عندكم، صدقوني راح تشوفوا ما تندموش. اهو هذا لو بري تاعو 95، لكن صدقوني راح يعاونكم، راح يساعدكم بزاف. ديروا به لي طاخ، ديروا به لا باتيسري لي ترونش، راح يساعدكم بزاف. هادو هما مشترياتي في فيديو تاعنا. يعني كما قلت لكم بعد الحجر الصحي وما خرجنا ما درنا ما شرينا، ومع يعني جاتني الفرصه اني شريت كما كتشوفوا. حبيت نشارك معكم هذا الفيديو، ان شاء الله يكون عجبكم هذا الفيديو. ما تنساوش تعملوا لي اشتراك في الفيديو. هذا هو الفيديو تاعنا، ان شاء الله يكون عجبكم. ما تنسوش تعملوا لي اشتراك في القناه وتفعيل الجرس ليصلكم كل ما هو جديد.